الجزر. اولا انت بتحطيها هنا اهو كده، وبعد كده ده السلاح. بصوا بترفعيها كده بيطلع معاكي، لازم يطلع معاكي لفوق كده للاخر كده. قفلناها اهو ونروح جايبينها كده كده، انت قفلتيها كده فتحناها اهو. شايفين؟ طيب تعالوا بقى نجرب مع بعض. دي القطعه ديت على اساس لما تيجي بقى انت مثلا اهو، انت دلوقتي استخدمتي ايدك صح كده، فاهو كده احنا بنقطعوها ايه؟ شرايح. بصوا الجمال اهي بتنزل معاكي في القطع ديت كده شرايح. استنى كده نوضحها اكتر. بصوا اهي دي بتحط كده على اساس ان انت تستخدميها، ودي تطلعيها كده على الاخر، وبتبقي حاطه ايدك كده على الجزرايه مثلا، وكده احنا قطعناها ايه شرايح اهي. شايفين السهوله اهو؟ بتطلعي البتاع كده للاخر لازم اهو، شايفه اهي. طيب عايزين بقى نقطع تشكيل بطريقه تانيه، هنروح عاملين كده السكاكين دي هنا، تتحكمي في السكاكين كده هتقطعيها صوابع. بصي قطعت معاكي صوابع عامله ازاي كده اهو. شايفين عامله ازاي اهو؟ تاني اهو بصوا، بسم الله اهي طلعناها للاخر. بصي صوابع نطلعها معاكي صوابع بالشكل ده. طيب عايزينها بقى ارفع، استنوا كده بقى اهو، تحكي طلعي السكينه بارفع. شايفه من جوه بتتحرك ازاي؟ طيب اهو نروح رافعين كده السلاح ونروحوا شغالين اهو. شايفه قطعتها لك ارفع ازاي؟ ادي بتعملها لك على 3 اشكال كده. شايفه اهو اهو حلوه جدا. بصوا اهو شايفين اهي. بصوا الجمال، شايفين عامله ازاي؟ تحفه، حلوه جدا جدا وحلوه وعمليه وجميله. طب تعالوا نجربوها بقى مع حاجه تانيه كده، نجربها مثلا مع خيار، بما اننا برضو بنحب ساعات الخيار. شرايح ديت اهي، دي اهي كده يا جماعه اهو، عشان مثلا انا اهو دلوقتي مش طايله اهو. شايفه اهي طلعتها لي صوابع اهي. بصوا عامله ازاي؟ حلوه جدا اهو. تعالوا بقى نطلع دي، نجرب في الخيار نشوف الخيار هتعمل ايه. تعالوا ندخل الاول الاسلحه ونقطعها الاول اهو. دخلنا الاسلحه دي كده، احنا هنتعامل بان احنا نقطع شرايح الخياره شرايح اهو. بصوا ما شاء الله، بصوا تعالوا شوفوا كده اهو شايفين الجمال اهو. بصوا تحفه حلوه جدا. طب تعالوا بقى نجرب لو احنا عايزين نقطع الخيار اصغر من كده. هنطلع السلاح الاولاني ده، تعالوا ندخل ده، هندخلوها اهي. تعالوا بقى كده، بسم الله الرحمن الرحيم اهو. شايفه معايا اهو؟ شايفين اهي تقطع معاكي اهي. بصوا شرايح اهي كده اصغر للسلطه. طيب عايزين بقى للسلطه حاجه اصغر من كده، طيب يبقى نطلع السلاح ده الاصغر كده. احنا مطلعينهم كلهم بصوا اهو كده تمام اهو. تعالوا كده اهو. بصوا شايفين معايا ولا لا؟ حلوه قوي قوي، عجباني جدا وعمليه جدا اهي. بصي عامله ازاي؟ حلوه جدا. شايفه كمان الخيار طريه شويه. بصوا اهو حلوه قوي، عجبتني جدا. نجربوها برده مع حاجه ثانيه، هنجربوها مع البصل بقى، مشكلتنا كلنا البصل اهي. دي برده حلوه جدا ان هي تنفعك مثلا لما برده يكون النور مقطوع وعايز تقطعي البصل باي شكل هتقطعي. حطينا انا دلوقتي البصله قسمتها نصين وهنحطها ونجرب بقى نشوفه لما نعملها بكذا شكل. بصوا الله، بصوا هي طبعا مع البصل في ايه ان انت بتذوقي اكتر، بس بصي اهي عملت لنا البصل زي ما احنا عايزينه، شرايح برده كده صغننه اهي للتحمير، ممكن تحمريها فتبقى حلوه جدا. طب تعالوا بقى نجربها كده بالسلاح ده اكبر. بصوا شايفين اهو؟ شايفين البصله خلصت اهي. بصوا اهو اكبر، قطعت لك شرايح اكبر. طب تعالوا ناخد بقى واحده ثانيه ان احنا نقطعها ايه، استنوا كده، شرايح كبيره
بسم الله اهو. حطينا البصله، استنى بص بظبطها كده اهو. تعالوا بقى نلغي السلاح ده خالص. تعالوا كده ندخله، دخلنا السلاح خالص كده. المفروض يتقطع لنا ايه؟ شرايح. بصي اهي شرايح، شايفه قطعت لك شرايح ازاي اهو اهو. بصي جمال.